السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سادتي النساء سادتي، يا أهلا بيكم. في يوم من الأيام وأنت مروح البيت كده نفسك هفتك إنك تاكل تفاح، وما تسألنيش اشمعنى التفاح يا عم، أنا بحب نيوتن. تفاحية كده تطر على قلب الواحد في الجو الحر اللي احنا ماشيين فيه ده، فتروح للفكهاني: السلام عليكم. وعليكم السلام، التفاح بكام يا حاج النهارده؟ تحس كده إنك بتسأل عن أسعار الذهب بما إن كل حاجة بتغلى. فالراجل يقول لك السعر كذا كذا، فتقول له ماشي يا حاج، اوزن لي كيلو تفاح، وتاخد الشنطة اللي حط لك فيها التفاح وتطلع على البيت. وتوصل البيت وتاخد تفاحة من شنطة التفاح، وتقطع من التفاحة دي قطعة واحدة. لاحظت حاجة؟ غير ان الراجل ضحك عليك وحط لك تفاحتين بايظين، شنطة واحدة، تفاحة واحدة، قطعة واحدة، يعني 3 وحايد. تفتكر انهي واحد في ال3 دول هو الواحد الحقيقي؟ في الحقيقة ان ال3 كلهم حقيقيين، وده اللي كان مدرسين الابتدائية بيحاولوا يفهموه لك. ايام الابتدائية وزمن الابتدائية الجميل، المدرسين كانوا بيحاولوا يفهمونا ان كل حاجة ليها وحدة. يعني مثلا في الانجليزي المفردات بتاخد از والجمع بياخد ار. هل عمرك شفت حد مثلا بيقول هي ار؟ استحالة، لان الار وحدة للجموع كلها، والاز وحدة للمفردات كلها. وفي العربي لما تحب تشير لمذكر مفرد بتستخدم هذا، ولما تحب تشير لمؤنث مفرد بتستخدم هذه. هل عمرك شفت حد بيقول هذه محمد؟ استحالة. ليه؟ لأن هذا وحدة للمذكر المفرد، وهذه وحدة للمؤنث المفرد. في الرياضة بقى مفيش أكتر من الوحدات، يعني عندك عشرات، مئات، ألوف، مئات الألوف، براحتك زود براحتك. ودي يعني حاجات انت ما كنتش مهتم بيها وانت صغير، او ما كنتش تعرف اهميتها، لان انت كان وراك حاجات اهم من كده برضو، لان احنا بنتكلم عن الابتدائية، صناعة الاجيال. بس خليني اقول لك ان اهمية الوحدة في الرياضة اهم من ان المفرد ياخد از او الجمع ياخد ار. ده شغل عيال، ده ملناش دعوة بيه، احنا عايزين نخش على التقيل. تخيل كده ان يبقى عندك خاصية تخليك تلعب في الوحدات في نفس الرقم. هقول لك ازاي، عشان شكلك كده والله اعلم مش فاهم حاجة. في حكاية التفاح اللي انت اشتريته واتنصب عليك فيه عشان انت اهبل وما بتعرفش تشتري حاجة وادي دهن انفلحت، كان في 3 وحايد: شنطة واحدة، تفاحة واحدة، قطعة واحدة. وقلت لك ان ال3 وحايد حقيقيين، لكني ما قلتلكش ان ال3 وحايد متساويين. ايه ده؟ ماذا يعني هذا الكلام؟ الكلام ده يعني ان الواحد الاول مش زي الواحد التاني مش زي الواحد التالت. اي نعم، انا عارف ان ال3 اكيد واحد زي بعض، لكن كل واحد منهم بيعبر عن وحدة معينة. شنطة التفاح بتعبر عن الأعداد الطبيعية، التفاحة اللي انت خدتها بتعبر عن الخانة العشرية، قطعة التفاح اللي انت قطعتها بتعبر عن الكسور. وده يوريك ان نظام الأرقام الطبيعية اللي هي 1 و2 و3 وهكذا قادر انه يغير لك في الحاجة اللي انت بتقول عليها واحد دي، عن طريق انه يغير الوحدة، وهتفضل تقول عليها واحد برضه. بس واحد لوحدة ايه؟ بس هو احنا ازاي اساسا بنغير الوحدة؟ خليني اقول لك: لتغيير الوحدة اضغط رقم 2. اي بما يعني ان تغيير الوحدة له طريقتين: التجميع والفصل. سيبك من الفصل دلوقتي وحطه على جنب، خلينا دلوقتي في التجميع. واحد رايق بقى يقول لي ايه، مش التجميع ده عمور اللي بنلعبه في لعبة بيس في البلاي ستيشن، اللي هو انت بتبقى عايز ميسي وكريستيانو ونيمار يطلعوا لك في نفس الفرقة؟ يعني بس مش هو ده اللي انا قصدي عليه. التجميع اللي انا قصدي عليه هو انك تجمع شوية حاجات مع بعض عشان يدولك حاجة اكبر، زي ما بتجمع 4 فرق مع بعض عشان يدوك فرقة واحدة اكبر. يعني مثلا تجيب 30 بيضة وتحطهم مع بعض يعملوا مجموعة واحدة وتسميهم كرتونة بيض. الكرتونة دي بقى هي الوحدة اللي انت جمعتها. وفي امثلة كتيرة للوحدات المؤلفة، زي ورق الكوتشينة أو فردتين الشبشب اللي الحاجة بتنزل عليك بيهم وغيره. ودي الطريقة الأولى عشان تغير الوحدة. أما الطريقة التانية فاحنا بنستخدمها كتير جدا في يومنا. انت مجرد ما تاخد قطعة من أي حاجة فانت كده فصلت القطعة دي وغيرت وحدتها. وخد عندك بقى الأمثلة: أي حاجة تقدر تفصلها، زي حتة برتقال، حتة تفاح، حتة بيتزا. حتة البيتزا اللي انت فصلتها دي تقدر تفصلها تاني. يعني انت تقدر تألف وحدات من وحدات اتألفت قبل كده، وتقسم وحدات من وحدات اتقسمت قبل كده. مش عارف انت واخد بالك ولا لا، بس انا لسه ما قلتلكش ايه علاقة كل الهري ده بالرياضة. خليني اقول لك صديق رؤوف ان عالم الرياضيات عالم مظبوط بالملي: 2 زائد 2 بتساوي 4، 1 بيساوي 1 وبس. او مش بس اوي يعني،
يعني مش دايما الواحد بيساوي الواحد. ده انت شكلك مصطبح استباحة عالية. لا والله انا في كامل قوايا العقلية ومعايا جميع الادلة اللي تثبت صحة كلامي. عايزك كده صديق رؤوف تعد معايا من 1 ل9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وبعد ال9 في ايه يا شطور؟ 10، صح؟ انت شاطر. عشان تكتب ال10 بتكتب ايه؟ معلش استحملني، هو شغل ابتدائي. عشان تكتب ال10 بنكتب 1 و0. خليني اقولك ان الزيرو ملوش لازمة، بس ليه لازمة. اه انا قلت من الاول ان انت مصطبح. يا عم اهدى بس، اهدى بس، اهدى بالله. سيبنا اقول اخر كلمتين هنقفل الفيديو خلاص. الصفر مش موجود هنا عشان يقول لي ان ده 10 او دي 100 او دي 200. لا، لو دي كانت لازمة الصفر كنا نقدر نشيل الصفر عادي. انما الحاجة الوحيدة اللي ما تخليناش نقدر نشيل الصفر ان الصفر ده موجود عشان يقول لنا ان 10 دي او الواحد اللي انت شايفه قدامك ده عبارة عن وحدة ألفت من جمعنا الواحد 10 مرات، مش رقم واحد. هو عبارة عن وحدة واحدة. وعشان كده ال10 هي الواحد، هي كرتونة البيض، هي شنطة التفاح. في النهاية كلهم وحدة. وهنا تكمن صديقي رؤوف متعة الرياضيات وما وراء الطبيعة، بس نسخة الأرقام طبعا. وبس كده، أشوفك على نمبر جاي جديد إن شاء الله. يلا سلام.